واش نقول لكم، قلبونا عقولنا بالهضره، هضروا هضروا هضروا، قالوا فيها وفيها وفيها. قالوا مهبوله، قالوا مهبوله تبقى. إيه. هاو هاو هاو، هذيك هي هضروا، يقسم بالله الا يهضروا يولدوا البغلة. لا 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 يا بنتي، يكذبوا يكذبوا. انا بنتي راهي قدامي، عمرها ما كلات هذه الكينيا. لا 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 لا، انا حاجي، انا طفولتي راهي عايشه معايا، عايشه معايا هذه مده، رانا عشرة، لا لا كنت كاع منها والو والو والو. يا قدي يا قدي. هاي كيما راهي تقول كنتي، كيما راهي تقول كنتي. ايه يا خديجة، راكي عارفه يهضروا في عرض الناس، الناس خاطيتهم هما يتالبوا فيهم. انا صح كنت بكري مريضه وكنت ناكل الكاشيات، ودرك الحمد لله بريت. الزغبيه ها ها ها. إيه لا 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 لا، كنت لا لا كنت تاكل الكاشيه تاع قرحة المعدة. ايه قولي لي واش هو المرض اللي كان حاكمك؟ l'estomac تضرها، كنت تاكل الكاشيات ومن بعد الحمد لله ربي رفد عليها المرض. إيه بالنية مهريه، تعرفي تموت لا شربت قطرانه تهرب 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 وتردها. ايه معليش معليش، ربي يشافيك ان شاء الله، ربي يشافيك. والناس قالوا باللي تاكل الكاشيات الاقراص تاع المهلوسه تاع الامراض العقلية، ان شاء الله اللي يجيبوا لهم هبلهم، ان شاء الله اللي يهضروا. خويتي خويتي طفولتي انا كمبيوتر في راسها، والله غير تشوف وراء الحيط تشوف تفهم تفهم. انا طفولتي والله غير كذبوا عليها غيرو غيرو غيرو. المختار خويا ما عندوش كامل الزهر، وين يروح يخطب يبطلوها له، يهضروا موراه ويتبعوه. حاوتي حاوتي حاوتي. وهذه المرة بكى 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 على الزغبية بزاف حتى نضر. المختار بكى على الزغبية. ايه بكى بكى، قال غير هي اللي نديها. لا لا قولي له ما تبكيش ما تبكيش، دموعك غاليين دموعك غاليين على الزغبية يبكوا الناس. ايه على ربي، وليد خويا قال غير هي ولا ما نتزوجش. إيه ما هي هي ثاني كتسوي تطلق في مبقر بقر، انا بقول لها يا الزغبية يا الزغبية معليش اللي كتب ربي كتب ولا ما كتبش من فم الطيح. احنا نقول لها يا الزغبية راح تجيبي لنا كسمة، هي تقول لنا المختار. يا الزغبية جيبي لنا حنا كسرة ناكلو، هي تقول لنا المختار. يا الزغبية راح يرقدي، المختار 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 المختار، وقريب عقلها طار. لا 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 لا، ان شاء الله عقلك ما يطير ما والو، ان شاء الله اللي كتب ربي راكي للمختار والمختار راهو ليك. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. اشاكم ناويين ان شاء الله كي راكم جايين هكا تهضر، اشاكم ناويين؟ المهم رانا ناويين نتقدموا بالخير ان شاء الله، ولا واش قال عمتي؟ خلاص مالا لا. هاي والله رانا ناويين نتقدموا بالخير، رانا نقولوا الشهر الجاي يجوا الرجال يدفعوا ويفتحوا ان شاء الله. لا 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 لا، شهر بزاف بزاف شهر. لا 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 لا، عجلوا عجلوا عجلوا، حنا رانا قاضيين صالحنا، عجلوا عجلوا. لو بغيتي السمانه الجاية يجوا روحوا فتحوا ودفعوا، خلي السوق الجاي يفتحوا ويدفعوا. اي كيما راهي تقول اما الحاجة. ياه امالا راكم واجدين، امالا نعجلوا في الفتوح ان شاء الله. اي لا بغى لا بغى لا، خلوها السمانه الجاية ويجوا. لا لا لا، السمانه الجاية السمانه الجاية. معليش معليش، هيا قولوا لي واش راكم شارطين؟ الشرط كنت تقول لك الحاجة. ايه الشرط، ايه الشرط. شوفي يا بنتي، ما نكثروا في الحديث ما نقصوا، تدفعوا فيها 5 ملايين سقاط مقاط. يا عيدي 5 ملايين يا ام الحاجة، يا ام الحاجة 5 ملايين يا عيدي شتجيب يا عيدي يا اختي، 5 ملايين شتجيب عندك تديريش عليها. 5 ملايين رانا في العام 1990، 5 ملايين تجيب الزوج مطارح وتفريشه وزربيه ووزار. انا قلت 5 ملايين قليله. السكتي السكتي يا خديجة السكتي، 5 ملايين بزاف عليها. يا حاجة علاه راح تشري طوموبيل علاه وعلاه. لا لا يا الحاجة، 5 ملايين ما راهي تجيب والو، بزاف بزاف عليها بزاف. والحمد لله المختار راه موجد روحه. عيدك يا عيدك، راه كاين الخير والخير يمد روحه ولا كان كاينه لا. وعليه وعليه حشاها مسكينه الزغبيه، خسارة فيها الرقبة الزغبيه تاكل الرقبة. ايه ناكل يا خديجة ماذا بيا، تاكل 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 الرقبة، عيتي نديروها في الحنا نحمروها ولا تاكلها يا عيتي. وانت هي كلت الرقبة او اي عروسه تاكل الرقبة. شش شاكي تقولي الرقبة؟ علاه انت راكي مرهوجه على الرقبة؟ يا قولي خلاص ما ناكلش يما، ما ناكلش خلاص خلاص، كلهم يجيبوا شي الكبش ما ناكلش. اسمعي يا بنتي اسمعي، ما ديريش عليها، انا قلت لك 5 ملايين سقاط مقاط. وخلاص قينا من إيه، معليش شوفي ربي واش راه كاتب. لا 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 لا، استنى يا اختي، استنى. لا تدفعوا كما يقول لك سقاط مقاط، تدفعوا 25 مليون، راهم يدفعوا 25 مليون 30 مليون. يا خديجة علاه راكي تحشي في روحك هيك؟ ياه وكراني نهدر. شوفي يا بنتي، شوفي يا بنتي، اسمعيني. شوفي كيما قلت لك 5 ملايين سقاط مقاط. يوم الحجة الثلاثية وقيله راكي المخ تاعك حبس وقيله في 1990. والحشا اللي كنا ندفعوا 5 ملايين 4 ملايين ملي كانت البقرة. انت واش شفتي الحشا يديروه موالين العريسي، ياه وليدي راهو حي هو يدير الحشا. ملي البقرة كانت دير 2 ملايين ودوك البقرة على بالك شحال راهي دير؟ راهي دير 70 مليون، ولا كانت مقايزه، ولا كانت مقايزه دير 100 مليون، ولا كانت مسوكيه دير 200 مليون. شوفوا حنا ما نكثروا في الهضرة ما نقصوا، حنا رانا نقولوا هاك والهضره راهي عند الرجال هما يدبروا رسالهم. هذيك هي كيما كي تقولي حنونتي الشنال اللي هو هلا كاش حاجة تشريها راح تجيبها لي هو، حتديها للناس برا. هذيك هي الشنا اللي هو. يا عايتي هو اللي ما عندوش ما يتزوجش. لا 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 يا الحاجة والله ما جات هاك، الشي راه يتطلب بزاف وراه كلش غالي. نتوما قولوا شروطكم وحنا رانا قابلين، والمختار خويا راه واجد من الساعة تاع دوك. في روحها بنتي ماهيش طماعه وماهيش مسكينه، تحط عينيها بك تبني دارها، والصح في الهنا، هذاك هو الصح في الهنا والعيشه الزينة، هذه هي. هذه من النواظر هذه اقسم بالله وقيل هذيك تبع السقيه تأسها. عمت المختار. بنتي واش كاين؟ إيه عيطها رانا كاع قاعدين، راكي مقبله انت تشوفي في عجبتك. تعجبني ولا ما تعجبنيش؟ الصح فيه هو، راهي عجبته وليد خويا، راهي عجبته خلاص، انا راني غير سبه برك. إيه شوفي لاباس بيها السلعة ما شاء الله، لا خبش لا لبش لا تركه، هاك في الكرتونه، الله لا في الكرتونه في ال sachet. nouvelle الله يستر. او انت يا عمة المختار. واش كاين؟ او انت ما هدرتيه كاع كيما قلتي رايك مسكينه، راهي غير اختو، راهي مسكينه راهي تهدر ديال الحبيبة. عمتك ما هدرت والو. لا عمتي مخليتها عليا في روحها، هي ما تهدرش بزاف. واش نهدر؟ ما عندي ما نهدر، المهم هما راهم مدبرين رسامهم، هذه هي. على جيتي ترنك. ايه مالا يا حاجة تفاهمنا خلاص يا بنتي، ان شاء الله كيما دخلتوا بالخير تخرجوا بالخير. يا الحاجة حنا غير سبه، شوفي ربي راه مسيرها، شوفي حبسنا كاع وعاود ولينا، ما تعرفش ربي كاع واش راه مخبينا. ايه صح، داروها بينا ولاد الحرام وكيلهم ربي كذبوا على بنتي. معليش يا الحاجة، شوفي ربي واش راه كاتب، ها يديروا واش يديروا، ها عاود ولينا. ايه واش ديري يا الحاجة، الناس راهي كامل تشتكي هكا. ايه يا خديجة ما قلتيليش عندك الذراري؟ اي انا عندي زوج فتيتات، اي عندي سندس عندي رقيه. ايه الله يبارك فيك حنوتي كبيرة. ايه تقرا طلعت المتوسطة، وعندي رقيه ديك الصغيرة العام قرات الله يبارك التحضيري، والعام الجاي ان شاء الله تدخل سنة اولى. ربي يحفظهم لك ان شاء الله، ربي يحفظهم. امين ان شاء الله. امين. وعلاه ما جبتيهمش؟ حي ما نجيبهمش يا لا والله العظيم نجيبهم، راهم لازمين في ديك الثريا، راه واحدة من جعلو وعريت وبتي وعريت. معليش الدراري تاع ذا الوقت راهم كامل هاك، راهم كامل وعاره. انا قلت بالك يخرجوا لعمتهم الزغبيه عاقلة وساكته. لا ما خرجتش. لا الكبيرة تشوفيها تقولي عمتها تعرفي هوب ستريه كي عمتها، القطة تاكل لحشيها هوب، ولا الصغيرة لا الصغيرة قال له خارجه ليا زعما. وانا كنت واعرة، كنت نهضر وما نخافش، جريئة عندي الجرأة. ايه بنيه. ايه معليش ربي يحفظهم ان شاء الله وتفرحي بهم. امين ان شاء الله، امين ربي يحفظك ان شاء الله. عيتي همك لي توالي وزعما كيف جبنا لكم القهوة. لا لا لا، لا، الحمد لله كلينا وشربنا الحمد لله، ومازالوا اليامات ان شاء الله ونتلاقاو، وزيد راح نرجعوا دار وحده. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. ايه حبيت نسقسيكم برك على التصديره، واش راح تلبس الزغبيه؟ ايه التصديره، هاد التصديره الوقت ضيق، ولا انتم كيما قلتوا السمانه جاية تدفوا وتفتحوا ورفود وين؟ ايه رفود، بالك ما نطولوش، بالك شهر مور الفتوح ونرفدوها. لا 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 ماشي شهر، خلي زوج سواق مور الفتوح وروحوا دوها. هاي والله رانا موجدين رواحتينا، رانا كاع متفاهمين على هضره واحدة. ماذا بينا حنايا même خويا مختار راهو واجد في كلش، بقى غير العرس برك، ماذا بينا حنايا نجو ندوها. الله يا ربي ان شاء الله يا ربي تكون من النصيب ان شاء الله، وتفرح ان شاء الله في زواجها ويفرح المختار ان شاء الله. قولي له انت ما تبكيش، الرجال يبكوا. حي روحي انت وقولي له ما تبكيش على الزغبيه. ما عليه. المهم حبيت نقول لكم باللي المرة حنايا جينا، والمرة الجاية ان شاء الله يجوا غير الرجال بيناتهم برك. ان شاء الله ان شاء الله ربي يلاقيهم في الحلال ان شاء الله. هذه هي، وحنايا ما نجوش ان شاء الله حتى لنهار العرس نجو نروحوها ان شاء الله لدار راجلها عروسه. هذيك هي او حشاها نتاع التفوع تاع الفتوح. ايه حاجة باينة جيب لها حشاها. شتا شاكي تهضري الحشا تاع الفتوح يا خيتي، علاه حتى هما يديروا لنا الحشا، خلي خوها يدير لها الحشا، يجيب لها حتى طيور دجاج ودير الحشا تاع الفتوح. راسها ما ديرش عليها يا عمي، لا راهي كيما بكري. لا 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 ما تشقوش رواحكم، يا راهم دوك راهم يديروا الحشا تاع الفتوح. لا لا ما تبحثوش. جيب كبش ولا رخله. لا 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 يعطيهم لها دراهم. لا لا لا، لا ما تبحثوش الدراهم. لا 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 خلي خوها يجي. شو على ما الحاجة يا ما الحاجة انت قالت لها راكي في بكري، ما ديريش عليها ما ديريش عليها مسكينه راهي شوية. علاش راكي تشوفي فيا؟ راني عارفه كلش يا المطوفه. هي راهي تستحفظ علينا. المهم هذا هو الوقت نروحوا فيه خلاص. ايه خلاص. المهم واش نقولوا، جمعنا على الخير، الله يجمعنا ان شاء الله منا وغادي على الخير برك. هذه هي نقول لكم نروحوا فيها بالنية بعد في ساعة خير. واحد الا ما كليتو ما شربتو عليه. يا تهلاو في روحك وتروح هو يا العروسة تهلاي في روحك، ما تخرجش بزاف للشمس، بتجي شابه وتجي منورة في التصديره، ما تخرجش للشمس بزاف. للشمس خلاص على بالي راهي سخانه وعندكم لهنا الشمس بزاف سخونة. علاه هنا هو اللي قال لك بنتي تخرج للشمس؟ علاه راهي سارحه. هذه ان شاء الله عطيني حجاب. ان شاء الله نروحوا ان شاء الله. هاي بالسلامة ان شاء الله. روحي بالسلامة، ربي يحفظك ان شاء الله. تهلاي في روحك الحاجة، بسلامه الزغبيه. اي بوسيني حبيبي خير ان شاء الله. حبيني حمد حنوتي. روحي معاهم يا خديجة، روحي خرجي. باقي على خير بسلامه. صحة. صح. حنوتي راح جا فيه اللوكس يا الزغبيه. يا الزغبيه لا كي تبكي يا لا كي تبكي، هاو كيتي في الخطبة الاولى بطلوا، علو كي تبكي يا اللي ما يبكي على راسك، على كي تبكي يا حقك راكي زاهيه. خليها تبكي خليها تبكي، راح تتوحش دارهم. ترى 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 لا بنتي، ترى تخليني وحدي. يا حتى يزيدوا يسموا بوزيد، حتى يزيدوا يسموا بوزيد. كي تروحي ساهل، كي تروحي فما، وكي تجي رايحة ابكي يبكي وانت بوجهك. بصح يا زوزة حنوت، يا زوزة حنوت، كنتي باغية تهبلي على هذا الزواج. او بسم الله بسم الله رجعوا نطي دوك هذا فيلوا. ان شاء الله ربي يتمم بالخير ان شاء الله. هذا فيلوا، قولي هذا فيلوا. ماهوش فيل. هاي والله السكتي، مسحي دموعك. ودوكا نخمو للعرس. قال لك عرس ليلة تدبير عين، دوكا نخمو للعرس ماشي تبكي. نخمو للعرس نديرو واش تكري تصديره، واش تكري صوالح، واش تجهزي وينتا هذوكا 15 يوم بالخف، والله غير 15 يوم تفوت كي الريح. ايه ان شاء الله ان شاء الله. ها روحي انتي معاها. باينة نروح معاها يا عمري، مع الزغبيه حتى للممات ان شاء الله يا ربي. وكاش ما نطير ان شاء الله من الجيس، وكاش ما نطير على شوية. نشري نروح معاها نشري كاس rien ولا كنشرب سواري ولا العنابيه، نشري العنابيه يا حتى وانا نروح برا وشوف تخبطني للراس تفغنني في باطل يا ربح. السلام عليكم. ايه راه جابوا عليه، إيه قعد جابوا عليه. غطي روحك غطي روحك الحشمي مخوك. خلاص يما ستارت روحي ستارت روحي. ابو عليه ماشي تفهمتوا؟ إيه تفاهمنا، قال لي ندفعوا 5 ملايين. يا حوتي انا قول النسخة الحبيبة لا 5 ملايين، تفهمت 5 ملايين؟ ايه هو عليه. يا حوتي انا بصح متفاهمين يا ابو عليم يا ابو عليم 5 ملايين بزاف حميطه واحدة. وعمل لكم راكم انتم راكم في بكري ولا دوكا راكم في 2025 ولا راكم في 2000. شد الطمع يا خديجة، شد الطمع، شد الطمع اللي خسر الطبع. الطمع هذا طمع، هذا حقها، الصدوق تاعها قالت ربي يديرو سبحانه، الصدوق تاعها حقها وعليه المخلوقه. هو هضري هو هضري يا حجر اللي يقطينا. انت هضري يضرب لي حقك وقولي انا نتبع خويا شي يقول. يا خوك اقسم بالله وديري عليه، اقسم بالله يقول له مليون، يقول له تبهدي له امه. حاودي حاودي انا حاودي انا لا 5 ملايين تقضي الصلاح. خلاص قال لي خمم، قال لي خمم وعاود قول لي. ما تقولت له انايا خلاص زيد 5 ملايين ودفع 10 ملايين وهذيك هي فيها بعض. شحال؟ 10 ملايين. يا تا 10 وقليله. يا السكت السكت حدي السكت حدي العرس تبهديل. دوك انت اش دخلك في ذي الهضرة تاع الرجال؟ اش دخلك؟ هاو جيتي هدرتي مع المختار وخلاص، وانا نجي نقعد هنا مع النساء وانت خرجي برا هضري مع الرجال وخلاص. والناس يطلبوا الكبش، يطلبوا الحشه 10 ملايين تاع الحشه وتفول 25 مليون ويجيب لك كاش باغوخ كاش gourmette ولا كاش مناقش يا عيتي. ماذا ماشي ما حيدير لها ال fiançailles، ما حيدير لها الخاتم تاع ما دير لها الخاتم تاع التملك يا عيتي موالكم هاو شوية. السكتي انت يا شاكي عارفه تدخلي في نيفك. شتي هي شاني عارفه. المهم يما السمانه الجاية يجوا يدفعوا ويفتحوا، والسمانه اللي من هيك يروحوا يعقدوا، والسمانه اللي من هيك يجوا يدوها وخلاص. وهذه هي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. المهم ان شاء الله دارها تتزوج، دراهم يروحوا ويجوا. ايوا ذكرها مزروب تتزوج تتهنى وخلاص. ايوا هي قالت قلت انا ليلى قلت لها 15 جنيه واقلب الهيك اقلب هي كاش ما يصرى ثاني كون نعرف. المهم تروح تشد دارها وتقعد في دارها وتتهنى، هذيك هو الصح. الدراهم رايحين وجايين معليش. المخلوق والله الا راجل زين، والله الا كيما نقول له كيما يقول لي دبر راسك. المهم كيما قلت له قال لي معليش راني قابل. شات فهمتو حتى قلت له كيما قلت له قال لي ايه. شات فهمت قلت له على هذا واش شرطوا، هذا واش شرطوا زعما. قلت له على كبشوا، قلت له على دفوع الله مليح، قلت له على بيغوغوا، على gourmette وا، على منيكشيتوا. شات فهمتو؟ ها ما تدخليش روحك يا خديجة، هذه الهضرة بيني وبين الراجل انت اش دخلك؟ ما تدخليش روحك، انا خوها وراني مدبر راسي. خمس على فمي. خمس على فمي. ديري خمس على فمك. ما اللي زدتها. المهم يا الزغبيه والله الا راجل في حقه، راجل في بلاصتو ما شاء الله. قولي ان شاء الله ان شاء الله تكتب لك هذا الزواج ويكتب لك هذا الراجل ان شاء الله راح تعيشي. ايه والله راح تعيشي. ايه راجل هو عاقل الله الناس ويخاف ربي ما شاء الله. الزوجة بك عيله تاع طنبك، لا كعيله تاع الله الله كاش حيه وين هذه توريس، كعيله الذيب ولا كعيله السبع، كعيله تاع الطنبه اللي ظالي في الزيت. مالك راكي تهضري فيا، ما عمرك تهضري. هضرت والو خلاص قلت 5000 فمي 5000 فمي. انا دوكا انا عطاتوني كي يدفعوا الزغبيه نقوم بها، وهذه هي وزيد ندخل روحي نقوم بالزغبيه حتى لاخر لحظة، حتى نديوها ونحطوها في دار المختار. ماشي قلتي نروح هو؟ هيا نوضي سكتينا. هيا ما تهلاي في روحك اما. هيا تبعيني. روح يا وليدي، روح حنوني، روح نايم بناتك، روح. ما تضليش غير اديها، روح اديها. وكاش ما يصرى لك ثاني. اي والله ما تعيشيش، ما تحلميش. خلي لكل حديث حديث. اي ما تحلميش وتتحمسي ولا واش ديري. oui يا تهلاي في روحك، انا نروح. ويا ما الحاجة تهلاي في روحك. يتهلا فينا ربي ان شاء الله. روحي حاجة حسينه بالله. تربحي عيتك تربحي.